السلام عليكم تاع صباح عليكم بخير هانيين. المهم دابا غنحاولو نكملو على هادشي لي درنا اكسس، غنعتمدو اساسا على هاد التي بي هذا اللي غادي نعطيه ليكم. هاد التي بي هذا ولا هاد الدوكيمون هذا تيعتمد على جوج ديال لي باز دوني، كاين باز دوني كوليكت وباز دوني فالمي. حنا غنخدمو على باز دوني فالمي حيت فيها بزاف لي طابل، وانتوما تخدمو من بعد على طابل باز دوني كوليكت. دونك هنا راه تيعطيك ايطاب بار ايطاب كيفاش نكريو لي طابل، كيفاش نديرو دي ليزون بيناتهم، ندخلو لي دوني ونموديفيو ونديرو ريشيرش داكشي. دونك اول حاجه غنديرو هي غنبداو سمحليا نمشيو نقلبو على لي طابل ديالنا. الباز دوني ديالنا سميتها فالمي هي هادي. دونك الباز دوني ديالنا اول حاجه يقولك كريي الباز دوني، غدير فيها هاد لاطابل. لي طابل اللي عندي لا طابل بروبريتير، انا ديجا كرييتهم. لا طابل بروبريتير هاي. دونك لا طابل بروبريتير هادو هما لي شون اللي فيها. دونك قالوا لنا بان نيميرو البروبريتير يكون نيميرو اوتو. ها هو درنا نيميرو اوتو. شنو هو نيميرو اوتو؟ هو يكون نيميريك وبقيت اكريمونطا اوتوماتيكمون، ماشي مبقاش ندخلو ويبقى يزاد راسو. نون بروبر قالوا لنا بانه التكست ولا طاي ديالو تكون 20. هادشي كامل تنقول لكم هما لي زانسترومون راه عندي هنا، لي زانستركسيون هما عندي هنا بان نيميرو البروب يكون تكست ولا طاي ديالو 20. نفس القضيه بالنسبه للبرينون يكون 20. دونك ها هو تنجي لهنا وتنجي للطاي دو شون وتنعطيه 20، تتكون 255 بار ديفو تنموديفيها وترجع واخا. اون فوا تنسالي تنسد لاطابل ديالي. دونك الميم شوز بالنسبه لاطابل. دوزيام طابل اللي قالوا لي هي لاطابل لوكاتير. هاي لاطابل لوكاتير. دونك تا هي نفس لي شون تقريبا فيها. دونك شنو جينا درنا هنا؟ لاحظتوا قالك دوبليكي لاطابل. دونك كي غنديروا له، حيت عندنا علاش دوبليكي، حيت عندهم تقريبا نفس العدد ديال لي شون تقريبا نفس لي تيب ديالهم، تيتبدلوا غير هنا بروب بروب بروب، هنا عندنا لوك لوك لوك. دونك اوليو باش نعاود نكرياو سميتو تنجي لهنا وندير لها كوبي كولي، كوبيي ونجي لهنا وندير لها كولي صافي. وهنا غنعطيها السميه ديال لاطابل اللي بغيت انا نسميها، غير نعطيكم غير اكزومبل نسميها ا. وهنا تيقول لك واش بغيتي تكوبي ستركتور بوحديتها سولمون، يعني غا لي شون لي تيب ديالهم، اولا بغيتي ستركتور مع لي دوني يعني هما والمعلومات اللي كاينين داخلين في لاطابل، ولا ناجوتو واحد لي دوني لاطابل. يعني عندي طابل ديجا كاينه وناجوتو حنا هادوك لي دوني اللي غامبورطيهم. المهم حنا غناخدو هادو فحال حيت الباقي عندي خاوي. المهم نديرو ستركتور سولمون، ندير اوكي. هاي اوتوماتيكمون غتلقاو تزادت. الا دخلت ليها نجي لهنا غنلقى عندها نفس لي شون اللي عندي في لاطابل الاخرى. دونك تيبقى غنحيد غير هادو وندير في بلاصتهم لوك لوك لوك. دونك هكا ونفس لي شون هادو كاملين غتلقاو بقاو نفس لي زاتريبي، نفس 20 لاطاي كلشي مقاد. دونك اون فوا تنساليها تنسد نقول وي. دونك هكا تندوبليكيو. دونك هادي عندي ما ندير بها نسوبريميها. دونك هاهي عندي لا طابل لوكاسيون لوكاتير. دونك نفس الميم شوز بالنسبه للطابل اجون. دونك نفس القضيه اللي درت الطابل لوكاتير لا طابل اجون. دونك حتى هي فيها هاد لي شون هادو تا هما نيميرو اوتو تكست. هنا اللي تخطئوا فيه ديما تيعطيكم بار ديفو ملي تسكريو طابل جديد تيعطيكم نيميرو هكا. لا هادي ما تنخليهاش، تنمسحها وتندير داكشي اللي خاصني ندير انا واخا. دونك صافي تنسالي تنجيو عاوتاني للطابل الاخرى اللي عندي هي ابارتمون. نفس القضيه غتلقاو هنا بان ابارتمون اجون. هاي ابارتمون هادو هما لي شون اللي فيها، ها لي تيب ديالهم هكذا كلشي عندكم هنا. دونك ها هي الطابل ابارتمون، ها هو نيميرو لابارتمون، نيميرو البروبري ايطاج، نيميرو نومبر دو بياس، سوبرفيسي، لويي والبارك. البارك وي ولا نو، يعني واش كاين بارك اولا ما كاينش. هنا نيميرو اوتو هادو كاملين دي نيميريك كيما قلنا. هاد نيميرو البروب راه هو نيميرو البروبريتير. دونك هاد لو شون هذا راه عنده علاقه مع لاطابل البروبريتير، بمعنى هاد النيميرو البروبريتير راه كلا اترونجير، بمعنى راه كلي بريمير في هاد لاطابل ولا انا كلي اترونجير، بمعنى لو تيب ديالو خص يكون نفس التيب اللي عطيت نيميرو البروب. هنا عطيتو نيميرو اوتو بمعنى نيميريك، حتى انا خصني نعطيه نيميريك واخا. دونك اوكي ونجيو في على فان لاطابل لوكاسيون. لوكاسيون عندها علاقه مع ايش؟ عندها علاقه مع اللوكاتير، وعندها علاقه مع لاجون، وعندها علاقه مع لابارتمون. يعني واحد لابارتمون غيكريها واحد لوكاتير وواحد لاجون هو اللي غيجيبو ليا في واحد لا دات. دونك هادو ربعه بهم ما غيتعاودوش، ربعه بهم خاصهم يكونوا بحال
يعني بربعة بهم ميخصهمش يتعاودو بلاتي نسوبريمي هادو. بربعة بهم خصهم يكونوا بلاي بريمير، يعني ما خصنيش نجي نلقى اللوكاتير رقم واحد راه كرا لابارتمون رقم واحد، لاجون اللي كرا ليه هو لاجون رقم واحد نهار فلان نهار 1/1/2020. ما يمكنش نجي نلقى في نهار 1/1/2020 نفس لابارتمون راه كراه نفس السيد وكراه نفس الحاجه، ما يمكنش. دونك هداكشي تنقولوا بان هادو بربعه بهم يكونوا بلاي بريمير. كي تنديروا ليها تنبرك على الاول هنا، ونبرك على شيفت، ونبرك على الثاني اولا كونترول الثاني الثالث والرابع صافي، ونبرك على كلي بريمير تيسيليكسيون كامل كلي بريمير. شي حاجه اخرى هنايا قالك لا دات تكون ابغيجي. بما شنو ابغيجي تنبرك عليها وتنجي للفورما. فورما نورمالمون بار ديفو تتكون هادي، تتكون دات جينيرال يعني فيها الشهر والساعه وكذا وكذا. انا اختار دات ابغيجي هي اللي بغاو صافي. دونك هادشي اللي كاين صافي نسدو. وي دونك اون فوا تنسالي الكرياسيون ديال لي طابل ديالي، يعني اون فوا كرييت لي طابل ديالي اللي بغاوني نكرييهم، تنكري لي طابل ديالي ندوزو لي لي طابل يعني لي غولاسيون ما بين لي طابل، يعني ندير لي غولاسيون. دونك لي غولاسيون غنديرهم في لابارتي الثانيه دابا من الفيديو. يلا